عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في خشين يوتيوب انبوكسينج تين. كالعادة معكم ياسين اللوز، واليوم باش نحكيو على الايفون اس او دوزيام جينيراسيون. الفترة الاخرى وان بلاس خرجت تليفونات جديدة، الوان بلاس 8 والوان بلاس 8 برو. مي اللي كان معروف على شركة وان بلاس انها كانت فلاجشيب كيلر، معناتها تقدم مواصفات فلاجشيب اسعار رخيصة بارابور لي سمارت فون الاخرين. كما قبل كانت وان بلاس تخرج تليفونات نتاعها ب 700 دولار ب 700 اورو هكاك، وتنافس تليفونات بسوم 1000 اورو. من المره هذه شركه وان بلس التليفونات نتاعها خرجت ابري في حدود ال 1000 اورو. معناتها نتصور انه وان بلس معاش ولات فلاجشيب كيلر. من شركة ابل بعد بنهار تحس عملت لها قرصة تحت الوظن. ابل خرجت تليفونات بمواصفات نتاع فلاجشيب في البيرفورمانس، باش ما نقولش في الديزاين والا في الكاميرات، بسوم 399 دولار، معناتها اقل ب 60% من سوم ال 11 برو اللي هو 999 دولار. اسكو الايفون اس او دوزيام جينيراسيون نجمو نعتبروه فلاجشيب كيلر ولا لا؟ هذا هو اللي باش نعرفوه في هذا الفيديو نتاع اليوم، وكيف باش نعرفوا شنو هو الفرق ما بين ال 11 برو والايفون اس او دوزيام جينيراسيون. يلا نبداو. خلينا نحكيو على تاريخ شركة ابل اللي خرجت قبل الايفون اس او بريمير جينيراسيون مع الايفون 6 اس و 6 اس بلس، اللي جد مواصفات نتاع ايفون 6 اس مي الديزاين نتاع ايفون 5 اس. نفس الشيء صنع عملته شركة ابل مع الايفون اس او دوزيام جينيراسيون، خرجت لنا بيرفورمانس نتاع 11 برو و 11 برو ماكس، مي الديزاين هو ايفون. جست حاجه وحيده بدلوها في الديزاين هي اللوجو، في عوض كان الفوق ولا في الوسط مع الايفون اس او دوزيام جينيراسيون. حتى كنشوفوا هوني انه لي كولور تبدلت بارابور الايفون 8. كما نراو هوني الكولور بلاك في الايفون اس او بلاك اكثر، هوني عاطي على الجري، وكيف في الوايت هوني كيف السيلفر في الايفون 8 هوني ولا بلون. عندنا الكولور ريد اللي ما نلقاوهش في الايفون 8. باش نبداو نقارنوا ما بين الايفون اس او دوزيام جينيراسيون والايفون 11 برو والايفون 8. كما نراو انه السوم نتاع الايفون اس او 399 دولار والسوم نتاع ال 11 برو 999 دولار. ما حبيت نحكي انه الاسواق في تونس كيف باش تتسعر. الاسواق في تونس تتسعر على حسب اسواق نتاع ابل فرانس. دونك كيما نشوفوا الايفون 11 برو في فرنسا هو 1159 اورو، معناتها في حدود 3400 يجي في تونس. والايفون اس او جديد كما نراو انه في حدود 489 اورو في فرنسا، معناتها مش يطيح في تونس 1,600,000 1,650. ودونك كي مش يجي على الاول مش يجي بسوم اغلى شويه، مع الشهرين الاولانيين اللي مش يبدا ديسبونيبل في تونس مش تلقاه في 1800 دينار، اللي بصراحه تولي تاخذ ايفون اكسيرو برا. خاطر انا نتصور انه في تونس السوم بتاع الايفون اس او لازم يكون اقل من 1400 دينار باش الواحد ياخذوا على الايفون اكسير. دونك نرجعوا للكومباريزون ما بيناتهم. كما نرى الايفون اس او عنده نفس الاكران تاع الايفون 8 واللي هو 4.7 بوس ريتينا اتش دي ديسبلاي، اللي هو LCD ديسبلاي بارابور سوبر ريتينا اكس دي ار واللي هو اوليد ديسبلاي بالنسبه للايفون 11 برو. كيف لي كاميراوات عندنا سنجل كاميرا. خلينا نتعديو ديريكتومون للمواصفات اللي تهم. كاباسيتي مش نلقاو في الايفون اس او انه يجيب 64 ولا 128 ولا 256. نتصور انه تاخذ 128 فيه البركه. بالنسبه للاكران كما نرى هو بيدو الايفون 8 جوست 3 دي تاتش بالطبيعه نحاوها ولات ابتيك تاتش. ماكس برايتنس كل نفس المواصفات تاع الايفون 8 بارابور ال 11 برو واللي هو اوليد ديسبلاي. كما نراو الابعاد والوزن تاع التليفون هو بيدو الايفون 8. دونك كان عندك كاج تاع ايفون 8 تقدر تستعمله على الايفون اس او. بالنسبه للواتر بروف الايفون اس او هو اي بي 67 ماهوش اي بي 68. دونك ماهوش هيك التليفون اللي تعوم بيه هكا تحت الماء ولا تقعد بيه برشا تحت الماء، جوست نتاع سبلاش بروف، معناتها كان طاحلك في الماء ولا حاجه سافا يتعدى امريكا. بالنسبه للبروسيسور هذه ناخذ القوه نتاع الايفون اس او، على خاطر بالسوم هذا مش تلقى نفس البروسيسور اللي موجود في ال11 برو بارابور الايفون 8 اللي هو كان عنده الا 11 بيونيك. هنا عندك الا 13 بايونيك واللي هو اقوى بروسيسور موجود حاليا بالنسبه حتى لتليفونات الاندرويد. مازال الا 13 بايونيك هو في الصداره. نتعديو الكاميرا. كيما نشوفوا انه الايفون اس او عنده الكاميرا
متاع ال 11 برو، الكاميرا برينسيبال جوست ما عندوش لا الترا وايد لا تيليفوتو، مي حاجه باهيه برشا. هذه اقوى سينجل كاميرا، اقوى كاميرا تنجم تاخوها تو بالسوم هكا كيما نراو هوني، او كان نيكست جينيريشن سمارت اتش دي ار اللي موجودين في الايفون 11 برو، نيكست جينيريشن سمارت اتش دي ار. كي نشوفوا هوني في الايفون اكس ار، الايفون اكس ار فيه سمارت اتش دي ار مش نيكست جينيريشن سمارت اتش دي ار. الكاميرا نتاع الايفون اس او خير من الكاميرا نتاع الايفون اكس ار. كيما نراو البورتري مود كيف موجود في الايفون اس او، وعندك لي 6 اف نتاعك اللي معروفين بهم الايفونات 11 وال 11 برو. بالنسبه للفيديو، التليفون نتاعك قادر باش يصور لك 4K 60 اف بي اس. دونك كيما الكاميرا برينسيبال نتاع ال11 برو ما عندي ما نقول عليها. كاين الحاجه الوحيده انه ما عندكش اوديو زوم كيما في ال 11 برو. هوني كيما نشوفوا عندك الاوديو زوم، واللي هي حكينا عليها قبل، انك قد ما تعمل زوم للشخص اللي قاعد تصور فيه قد ما الصوت نتاعو يكون واضح اكثر. بالنسبه للسلو موشن وستيريو ريكوردينج الكل كيف. دونك كيما نراو انه تحسنت برشا على الايفون 8، ما كانش عنده ستيريو ريكوردينج، هوني عندك ستيريو ريكوردينج. بالنسبه لكاميرا السيلفي نتاع الايفون اس او، هي بيدها الكاميرا السيلفي نتاع الايفون 8 مي عملوا فيها شويه تعديلات. كما نراو الفيس تايم اتش دي كاميرا. كيف مع عباد اخرين يقولوا لي راي لا هي بيدها هي والايفون اكس ار، مش نقول لكم لا، على خاطر تو سامبلومون نشوفوا انه الايفون اكس ار هوني انه عنده الترو ديبث كاميرا مش كيف. ديجا عندك هوني في الانجسترمون فيديو في الكاميرات سيلفي في الايفون اكس ار خير. جوست الحاجه الوحيده اللي تغيرت ما بين الايفون اس او والايفون 8 انه عندك بورتري وهكا، وحسن شويه في السوفت وير بارابور الايفون 8. بيان سور الايفون اس او هوني ما عندوش فيس اي دي، عنده تاتش اي دي، واللي هي تعتبر هكا نقطة قوة ونقطة ضعف، خاطر برشا عباد يحبوا التاتش اي دي خاطرها اسرع من الفيس اي دي تو سامبلومون، خاصة تو في وقت الكورونا، في عهد الكورونا جميع الكل لابسين ماسك، دونك تساعدهم التاتش اي دي معناتها لومبرانت ديجيتال اسرع من الفيس اي دي، معناتها الريكونيسونس فاسيال اللي معروفه في ال 11 برو. دونك هوني الايفون اس او في الشارج هو بيدو الايفون 8 كيما نرى، والايفون 8 هو بيدو الايفون 7. دونك معايا تو سامبلومون راهو الايفون اس او الله غالب ما يشدش برشا شارج، معناتها ميم با باش يجي يكمل لك النهار نتاعك. مانيش فاهم علاش ابل خاطر كانت نجم تحط باتري اكبر، على خاطر تو سامبلومون الكارت مير جديده نتاع ال 11 برو اللي فيها الاتريس بيونيك اصغر برشا من الكارت مير اللي كانت تستعمل فيها قبل في الاكس اس وفي الايفون 8 وفي الايفون اكس. دونك نورمالمون عندك اسباس يكفيك انك تحط باتري اكبر من اللي كانت في الايفون 8 تو سامبلومون. ما فهمتش علاش ابل خليت هي بيدا الكونسوماسيون نتاع الايفون 8 هي بيدا نتاع الايفون 7. نجم تشارجي تليفونك وايرلس وعندك كيف سيبورتي ال 18 وات فاست شارجينج، مي كالعاده الشارجور اللي يجي مع الايفون اس او هو بيدو الشارجور اللي مش يجيك مع الايفون اكس ار، هو بيدو الشارجور اللي مش يجيك مع الايفون 11، هو بيدو اللي مش يجيك مع الايفون 8 واللي هو 5 وات. بالنسبه للسنسورز كيف بالنسبه للسيم كيف عندك الديول سيم، نانو سيم والا او سيم، تنجم تحط نانو سيم واو سيم، وديجا الاو سيم مش موجوده هوني في تونس، دونك نستناو. وهذه كانت الفيرسز بين الايفون 8 وال11 برو والاس او دوزيام جينيراسيون. دونك الملخص، الايفون اس او هذا لشكون؟ الايفون اس او دو سامبلومون العباد اللي اول مره باش تستعمل ايفون اي او اس، اللي جايين من التليفونات الاندرويد وما عندهمش برشا فلوس، عندهم معناتها $399 ولا عندهم 489 يورو ولا عندهم 1500 دينار توانسه، يحب ايفون جديد، يحب يجرب اليو اس ويحب يجرب اليو اس باقوى بيرفورمانس. دونك الايفون اس او العبد هذا، والا الناس الكبار، والا الناس اللي تحب يكون التليفون بتاعك كومباكت، تكون التليفون بتاعك صغير وفي يدك تنجم تستعمله ويكون بيرفورمانس، ويكون البيرفورمانس نتاعو نتاع اقصى حاجه، معناتها بيرفورمانس جو كبير على الاخر. والعباد اللي يحبوا يعملوا ابجريد من الايفون 6 من الايفون 8 من الايفون 7 الايفون اس او دوزيام جينيراسيون للعباد هذم. والا تو سامبلومون نجم تاخذه كدوزيام سمارت فون يكون طياره على الاخر، كدوزيام سمارت فون يكون عندك تليفون مثلا نوت 10 بلس تحب يكون مع تليفون ايفون اي او اس، عندك هكا خدمه تستحقها بالاي او اس، الايفون اس او يفي بالغرض كما نقولوا. ولا تو سامبلومون العباد اللي مهوسه بالسوشيال ميديا
كما نعرفوا انه الاي او اس تليفونات الايفون اكثر تليفونات كومباتيبل مع الفيسبوك والانستغرام، يعطيوك احسن كاليتي على ستوري اكسيتيرا. ما عندهمش برشا فلوس دونك الايفون اس او. مي في تونس خلينا نحكيو في تونس كيما قلت لكم التليفون هذا كي مش يهبط لنا بمليون و700 دينار. تصور انه الايفون اكس اير تاخذه كاو، على خاطر شنو الفرق ما بين الايفون اكس اير والايفون اس او؟ صحيح هو الايفون اس او دوزيام جينيراسيون عنده بيرفورمانس اقوى من الايفون اكس اير وعنده كاميرا برينسيبال خير شويه من الايفون اكس اير، مي الايفون اكس اير عنده ديزاين متطور على الايفون اس او دوزيام جينيراسيون وعنده كاميرا سيلفي خير شويه. معناتها شكون يرضى بديزاين عنده 4 سنين من اللي خرج وعنده 3 سنين من اللي خرج؟ جوست العباد اللي مش مهتمه بالمظاهر. وانا نتصور في تونس هكا برشا عباد مهتمه بالمظاهر اكثر من اكثر من البرفورمانس. نتصور في تونس فما برشا عباد تشري في الايفون على خاطر المظهر نتاعو، خاطر ايفون، خاطر لوجو ابل. مي يقعد في الاخر نجم نعتبره في بعض النقاط الايفون اس او هو فلاج شيب كيلر. كان عندكم دي كيستيون اخرين قولوا لنا في لي كومونتير، وما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتتابعونا سيغ فيسبوك وانستغرام او كان لي ليان في الديسكريبسيون لوطا وتبارطاجيو الفيديو. ميرسي et à très bientôt.